فكانت تفتح لي باب القفص. من عمري ضاعت فرص، احكي لك انا قصص ما مرت الانسان. طيراني اهوى السما ومتعلق بسجان، لا يحن هو علي لا طاير وخلصان. حبيته انا بوفا مسجون خلاني، تحملت كل قسوته النبخه بجنحاني. وشلون يبوس السما الما يمتلك جنحان، ومنين اطيرا بعد ومقفله البيبان. اذا افتح لي باب القفص، افتح لي باب القفص. لو انت مثلي صرت مسجون ما خليك، كان اخذ من العمر وانطيك. تدري انت بيك ايش كثر، بيك ايش كثر والهان، ايش كثر قد السماء والارض والشجر والاغصان. الله.